إياك نعبد وإياك نستعين. السلام عليكم يا حبيبي. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قافي دكس قافي يا يلا ركنن كبني قاف أي قافي شكنا جا قرآن يوسف دمن كذا سفاني كاتوار قبلا قرآن يوسف دمن كيس سفامي كاتر كما قافي خنودي بستشلمات نبرا قبل خنو وعدا أنت من بيننا يال يال دبا في خدا فريسا ما جرا برا جرا دك قبل مكوري أو دبا في أبو تامي أفري أيوة كجرا نرجعني ما إني تدبي جراي سن كومنتي جلت وري يعني كودن شلمات وري كومنتي ودني كومنتي لايك يدو ورقت شلمات كذي يعني أيه قرآن إيسا سورة باي جالس تكونوا كريمة سورة جالدو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.